رؤية الريحان في المنام. على ماذا يدل الريحان في المنام؟ في الحلقة دي هنعرف تفسير رؤية الريحان للعزباء، للمطلقة، للحامل، تفسير رؤية الريحان لابن سيرين، بيع الريحان، توزيع الريحان، زراعته، قطعه، حاجات كتيرة جدا جدا هتعرفوها معانا. يلا طبعا الحلقة. قبل ما ابدأ الحلقة، لايك للفيديو واشتراك بقناتنا وتعليق جميل. انا بقرا جميع التعليقات، واللي عنده حلم يكتبه بالتعليقات. اهلا بيكي يا استاذة عزيزة. اهلا وسهلا. هنتكلم النهاردة عن رؤية الريحان في المنام. على ماذا تدل رؤية زهرة الريحان في المنام؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اهلا بكم يا حبايبي. الريحان في المنام يا حبايبي، قال ابو جعفر الصادق ان رؤيا الريحان تؤول على 7 اوجه: اما امرأة او جارية او صديق او ولد او كلام حسن او مجلس علم او صنعة حسنة. يعني هي دي تأويل الريحان لأبو جعفر الصادق. على ماذا يدل رؤية الريحان الأخضر ورأي ابن سيرين في الريحان الأخضر؟ ابن سيرين يقول إن الريحان بيدل على رجل صابر على المصائب، راضي بالقضاء، يعني راجل معتز بنفسه، وراجل برضه أحيانا بيبقى ذا خصومة بما لا عذر عنده يعني. وبرضه ابن سيرين بيقول ان الريحان بيختلف في التفسير، احيانا على الواحد شكله كويس ولكن من الداخل غير كويس، لان طعمه من الداخل بيبقى مر يا حبايبي. ودي لقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، ان كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. صدق الله العظيم. يعني هنا الريحان بأوله على ساعات بيدل على العلم النافع لكثرة فوائده الطبية، واحيانا بدل على انسان ظاهره حلو داخله يعني غير محمود. انسان يعني بيبقى انسان زي الفاجر كده، يعني بيبقى شكله جميل ومن الداخل انسان انسان منافق. قدامك شكله حلو وجميل قوي وطيب قوي، وهو من جواه قلبه اسود مش حلو قوي. تفسير بيع الريحان في المنام، ولو كان انا ببيع الريحان وفي الوقت بتاعه، على ماذا يدل؟ بيع الريحان في الوقت يا بنتي بيبقى محمود، اما في غير وقت ليس محمود. اشمعنى؟ لان في وقت بيدل على مصاحبة رجل اصيل. ما تفسير من رأى نفسه يقلع الريحان؟ لو واحد شاف في الحلم ان هو بيقطف الريحان او بيقلعه، ده معناه ايه؟ من رأى انه يقلع الريحان فانه بيفترق بينه وبين رجل اصيل، ومن دخل على احد من المسلمين بالريحان فبدل ان هذا الانسان سوف يمرض. اما هنا الريحان لو دخل على مريض فبدل على شفاء، لان ريحه طيبه فبدل على حسن حيلها يعني. ما تفسير من رأى ان هو بيزرع الريحان في تربه، بس التربه دي ما كانش فيها ميه، يعني بيزرع الريحان في تربه من غير ميه؟ من يزرع الريحان في تربه لا ماء فيها فهو بيزرع الولد، يعني يعني بيحط النطفه بتاعته او بيحط ولده في زوجه لا تنجب، لان التربه يعني ده معناها ان مراته عاقر. يعني يا جماعه اللي بيحلم ان هو بيزرع ريحان راجل في تربه ما فيهاش ميه، معناها ان اصلا مراته ما فيش فرصه، هي عاقر. وطبعا الدعاء بيغير كل حاجه، يا رب يرزقك. تفسير من يزرع الريحان بقى ويكون شكله جميل قوي وحلو قوي وعاجبه، ايه التفسير؟ فدي بدل ان هو بيحط الذريه بتاعته في زوجه صالحه، وان ربنا هيرزق بالولد منها. اما اللي كان زابل فبدل على مرض الولد اللي ربنا هيرزق بيه، فبتختلف تبع حال الرؤية. والريحان يا بنتي بيدل على الذريه، اذا كان نبات في الارض فلبعض اقوال العرب. تفسير جني الريحان للاعزب او العزباء. واحد اعزب او بنت عزباء شافوا ان هم بيقطفوا ريحان. ما رأى انه بيجني ريحان او اعطى حزبة من الريحان وكان اعزب، ففي الرؤية دي بيدل على ايه؟ بيدل ان هذا الانسان سوف يتزوج، ولكن هيحصل يقع بينه وبين هذه الزوجة فراق بسرعة، لان الريحان بيتبلي بسرعة فهيتزوج. ولكن ولو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كمثل الريحان ريحها طيب وطعمها مر، وهذا نسبة للانسان المنافق. تفسير رؤية الريحان للحامل. الريحان للحامل رأت انها تحمل عود من الريحان فبشر الى انجابها صبي في المني. اما لو شاهدت روحها في الرؤيا حملت عودين من الريحان فبتشير ان بالرؤيا بتبشر ان ربنا هيرزقها بتوأم يا بنت ما شاء الله. ورأت الحامل الريحان في منزلها ومال المنزل كده، فدي بتدل على سهولة الميلاد وتيسير سهولة الميلاد وتيسير الولادة اليها والفرحة ان شاء الله. دي بالنسبة للحامل. يعني رؤيا للحامل مبشرة جدا جدا جدا، تبارك الله. تفسير رؤية الحامل للمطلقة.
المطلقة كمثل الأعزب والشابة العزباء، بدل على زواج وانتقالها من حالة لحالة أخرى وزواج جديد. بس والله أعلم يا بنتي، بعض العلماء قالوا أنه هذا الزواج لن يدوم لأن الريحان بيتبقى بسرعة، والله أعلم. تفسير رؤية الريحان للمتزوجة. المتزوجة لو شهادة الريحان، فلو كانت بتتمنى حمل فبتبقى الرؤية مبشرة ليها بحمل قريب لها إذا كانت بتتمنى ذلك، ولو مش كانت بتتمنى حمل فبيدل على الاستقرار الأسري لها والنجاح لها ولأبنائها وصلاح الحال بتاعها، والله أعلم. نشكرك يا أستاذة عزيزة، نشكركم متابعينا، واللي عنده حلم يحطه في التعليقات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.